السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد وفي وصفة جديدة. اليوم ان شاء الله جيت نشارك معكم شطيطحة اللحم. هاد شطيطحة اللحم شاركتها معكم كيما تاع العراس، يعني شطيطحة على اصولها. درتها لكم une sauce rouge كيما راكم تشوفوا فيها، تجي خاثرة مجمرة بنينة. هذيك la sauce تجي ميدمه légèrement شويه، ماشي بزاف. كيما تعرفوا تغمس، يعني نبغوا حاجة هكا شوية فيها ليدام. انا شطيطحة تاع اليوم شاركتها معكم باللحم تاع الخروف، كيما تنجموا ديروها باللحم تاع البقري يعني، mais de préférence ما تروحوش لهداك le côté في البقري اللي يجي بزاف ناشف، يعني دو اللي يجي فيه شوية تاع الشحمه. Voilà، شوفوا كيفاش جا اللحم، قلت لكم يتفتت ويذوب ذوبان. Donc الى عجبتكم الوصفة تبعوها حتى الاخير. Alors نبداو على بركة الله. لهنايا غادي نحتاج كمية نتاع اللحم، قلت لكم انا خدمت بتاع الخروف، وبنفس الطريقة ونفس الوصفة تخدموا باللحم تاع البقري. الكمية دو على حسب افراد العائلة تاعكم اولا واش كتب ربي. بالنسبة لهاد les morceaux لهنا راني مقطعتهم بحجم متوسط، يعني ما صغرتهم بزاف ما درتهم طروفه كبار. Voilà، لهنايا جبت une cocotte parce que غادي نبلع على اللحم تاعي، كيما تنجموا ديروا في طنجره. انا نبغي يعني بالخف، donc درت في la cocotte، درت فيها شوية تاع الزيت، حطيت هذاك اللحم وغادي نخليه يتقلى على نار تكون متوسطه. بملعقة خشبيه نبقى نقلب في هذاك اللحم خطره على خطره باش ما يلصقليش، وتانيك باش يتحمر لي اولا يتقلى من كاع les côtés. وبعد ما خليته تقلى مليح كيما راكم تشوفوا اللحم لهنا خرج كاع هذاك الماء اللي فيه، donc خليته نشف شوية ورحت ضفت عليه حوالي 4 فصوصه كبار تاع الثوم مرابيين. لهنا تنجموا ديروا حتى 5 فصوصه، mais ديروهم كبار. نكمل نخلط هذاك الثوم مع اللحم، نخلي هذاك الثوم تاني كيزيد يتقلى شوية. Après نروح نتبل. لهنايا درت الملح على حسب الذوق تاعكم bien sûr، زدت شوية تاع فلفل كحل، نضيف فلفله حمراء، شطيطحه اللحم تبغي فلفله حمراء، شوية تاع سكنجبير اولا زنجبيل، وعندي نصف ملعقة صغيرة نتاع راس الحانوت. Voilà، هادو هما les épices كاع اللي درتهم في الوصفة. زدت لهم ملعقة كبيرة نتاع la tomate concentrée. شطيطحه اللحم ما ديرولهاش طوماطيس تاع الحبة، غير بتاع القوطي، هذا ما كان. من بعد مرقت قيس ما غطيت اللحم. لهنا ما تكتروش بزاف، يعني surtout كي انا غادي نغطي على اولا نغلق على la cocotte تاعي، donc الماء غير تما قيس ما يتغطى اللحم، هذا ما كان، يعني باش تجيكم une sauce مجمره. Donc بلعت على la cocotte، اي كوكوت عندكم خدموا فيها، l'essentiel كيما نقولوا تكون تتبلع مليح وما تخرج لكمش النفس. لهنا انا خليتها واحد 40 دقيقة، عاودت فتحت عليه ولقيته كيما راكم تشوفوا فيه لهنايا. بالنسبة للحمص، انا الحمص تاعي كان طايب، c'est pour ça درته بعد ما طاب اللحم 100%، parce que الحمص هذا طايب بزاف. نتوما الا كان الحمص تاعكم غير كنتم مشمخينه ديروه في الاول قبل ما تبلعوا على الكيكوطه تاعكم. خليت هذيك الشطيطحه تتجمر ولهنايا كانت واجدة، ما تشتش كاع بزاف الوقت يعني في الطياب، عندكم 40 دقيقة تلقوها واجدة. Voilà، هاي لا شطيطحه تاعي، شوفوا هذيك la sauce كيفاش تجمرت ولات عاقده، الريحة تاعها راهي ما شاء الله. لهنا نديرها لكم في صحن التقديم باش تشوفوا القوام تاع هاد الشطيطحه تاع la sauce تاعها كيفاش جا، اللحم كيفاش طاب. وبالنسبة للناس اللي يبغوا الشطيطحه تاعهم يعني تجي حارة، تنجموا تضيفوا وحده تاع فلفل حار قبل ما يكمل اللحم الطياب تاعه، هكا باش تلاقي لكم الحرورية في الشطيطحه. Voilà، انا ما نديرهاش قلت لكم على جال الصغار. Donc هاي الوصفة تاعي لهنا راهي واجدة. شوفوا هذيك la sauce كيفاش جات حمراء، جات une sauce خاطره مجمره ميدمه تاني قلت لكم légèrement، parce que يعني اي حاجة تاع التغماس كي يكون فيها شوية تاع ليدام bien sûr غادي تجي بنينه. وبالنسبة la couleur تاع la sauce جات حمراء، جات واحد la couleur شابه، يعني ماشي راحة كحوليه، هذه تولي ل les épices، يعني ما تكثروش بزاف، ديروا شوية شوية على حسب الكمية تاع اللحم تاعكم. Voilà، هذه هي. Donc الا عجبتكم الشطيطحه تاع اليوم جربوها، نقول لكم غادي تجيكم كيما تاع العراس وبزاف بنينه. ما تنساوش غير تخلونا j'aime la vidéo وبارطاجوها مع احبابكم واصدقائكم باش تعم الفائده. في الاخير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى الملتقى في وصفه جديدة ان شاء الله. سلام.